عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، حياكم الله، شلونكم؟ أهلا وسهلا بكم في قناة الشاعر حسين حسن عبد علي البيضاني من قبيلة البيضان أبو عبود. اليوم أريد أسمعكم شعر جديد، وهو شعر إلى شيخ بني لام، الشيخ سعدون غلام علي، شيخ قبيلة بني لام العام. يا الله، يقول: انت زلمة من الزلام اللي ترفع الراس، انت زلمة من الزلام اللي ترفع الراس، زلمة وخوش زلمة، قول وفعل ما تنداس، زلمة وخوش زلمة، قول وفعل ما تنداس، نظيفك وسيع وما تهمل الناس، نظيفك وسيع وما تهمل الناس. يا الضيف لا تهم اللي يصب الزاد، سعدون غلام كريم ويعز الناس. هاد علي ببابك صاحت، هاد علي ببابك صاحت، وينك يا غضبان، علي ببابك صاحت. تحياتنا لكم والى عشيرة بني لام.